ولا هذه انتقادات ولا كما يقولوا التنمر، ما كان لاه، الواحد ما راش خاصو. اشتركوا في القناة تاعي وفعلوا الجرس فضلا وليس امرا. شكلوها بالطريقة بعد ما نعمرو البلا تاعنا، تقطع غاية. انا جاتني زوج سنيوات كيما هكا. بعد ما تعمريها في البلا ديريها طيب، وهذا الشكل النهائي تاعها. خليكم حباباتي، سلام، وما تنساوش الاشتراك في القناة.